الو. اقول لك الو، الله يساعدك، انت محمد قاسم؟ والله اخوي حسب الشغله، اذا زينة انا محمد قاسم، واذا مو زينة انا خالي كامل. إيه، اقول لك انت طالب تعيين قبل فترة وذاب file لونه ازرق. يقول لي ذا file، خوي انا حتى شو ذبيت بل قصدي تعيين، والله ما خليت دائرة ما ذبيت بها file، واخر file ذبيته اتذكر ازرق بنقشه نيلي، هذه برده file. اي خويا، تعال تعال، هذا ال file مالتك يمي. اشكرك خويا اشكرك، رحم الله والديك، ما مصدق، ممنون خويا ممنون. خالي خالي. ها خالي، ها ها. تعال خالي. سلامات. تعال. سلامات، شكو شكو شكو؟ طلع تعييني. وين طلع؟ طلع برا، هسه يجي. ايش مدريني، هسه خابروني قالوا لي هذا file ك يمنا تعال. اي خالي، مثل ما وعدتني، اول راتب تركب لي سنون. خالي شافت من تالي وقت تريد تعض، خاف اساعدك وتعض الايد اللي مدت لك. لا خالي، انا تعبت من الشوربه، اريد الوج. لا خالي، انا لوج منطيك. اي خالي، مثل ما وعدتني، الراتب الثاني تسوي لي عملية تجميل اشيل بهن التجاعيد. دقعد راحة دقعد راحة يا رام عياش. لازم لازم اشيل التجاعيد، لازم. ليش اشيل تجاوز؟ خالي هاي التجاعيد هاي عصارة الالم والسنوات، يا الم خوف عصارة مشك. خالي ختولي التجاعيد، سوي لي عملية شد. شد ابو النظيف، شد شد. اشد جلد الرقبة. ليش ما شد قيطانك احسن؟ خالي، والراتب الثالث توديني للحلاق اصبغ شعري. كافي شيرين كافي، طلباتك كثرا. والراتب الرابع تاخذني. خالي خالي، روح انت تاخذ التعيين، انا يكفيني شرف المحاولة. شنو السالفة؟ فرهدتني قبل لا اقبض اي شيء. خالي اصبر علي، خل اقبض الراتب وبخير وتدلل. خالي فرحان، انا فرحان. اشبكني اشبكني، ايش تشبكني؟ متعين مسجل جول. خالي فرحان فرحان، احس روحي كني حامل وجبت، فرحان خالي. خالي احنا لا نظل نسولف، هذا اللي خابرني ينتظرني قال تعالي امشي خل نبدل ونروح لك. يلا. يلا يلا يلا. خويا يمك رحم الله والديك، ايه هنا هنا هنا، احسنت الله يخليك، احسنت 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 احسنت. ايش قد تؤمرنا اخوي؟ بس 5000. صدق كذب يا معود، انا طالب تعييني، هاي 5000 اوقف وهاي سترة هم هديه لك، تغير طلع تعييني. الله وياك الله وياك الله وياك، يلا خالي يلا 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 خالي يلا. محمد قاسم تعال خويا تعال. هذا file ي الازرق. اي هذا انا اللي خابرتك، قلت لك file ك الازرق عندي. اشكرك خويا اشكرك، انت ملاك نزلت من السما مو بشر، انا ممنون منك. ايش تامرني؟ فلوس ما عندي، خذ خالي لك. شو اللي بخالك؟ ها؟ قول الحمد لله وشكر من لقيت file ك. انا هنا عامل نظافة، جاي انظف ولقيت هواي file ات هنا بهاي الحاويه وبهاي الحاويه، ال file الوحيد اللي بيه رقم هو file ك الازرق. هاك قلت خطيه خله خابره يستفاد من الاستنساخات، من الصور، من النايلون يسوي تيشيرت. خالي اركض. وين؟ اللحق على ابو تاكسي بلكي رجع السترة.